L'interdiction pour les mineurs de porter dans l'espace public tout signe religieux ostensible aurait pu constituer un signal fort envoyé à notre jeunesse. Elle aurait pu y voir une garantie pour la préservation de son insouciance et de sa liberté. Dans quelle mesure une république laïque peut-elle tolérer que des enfants manifestent des signes religieux au su et au vu de tout le monde? Ce n'est pas aux parents d'imposer des dogmes aux enfants. Aussi, il est essentiel qu'il existe des espaces protecteurs pour ces derniers, vecteurs d'émancipation. Considérant par là la laïcité comme une forme de discrimination envers les musulmans, le Parlement doit se prononcer sur le cas des parents participant aux sorties scolaires de leurs enfants. Le renforcement de la neutralité du service public étant l'un des objectifs de ce projet de loi, il nous offre l'occasion de pouvoir décliner cette neutralité dans le cadre des sorties et activités scolaires. Actuellement, le Code de l'éducation dispose que dans les établissements scolaires, la manifestation ostensible d'une appartenance religieuse par les élèves est interdite, qu'il s'agisse de signes ou de tenues. Néanmoins, la situation des parents accompagnateurs dans les sorties scolaires est ignorée. Or, dans la mesure où le parent d'élève reçoit au cours d'une sortie scolaire une délégation d'autorité de l'enseignant sur les enfants, le principe de neutralité religieuse qui s'impose à l'enseignant doit être étendu à l'ensemble des activités réalisées pendant le temps scolaire lorsqu'elles sont assurées par le parent d'élève. En tant que collaborateur occasionnel du السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم سانا شانيل. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غادي نجاوب فيه شويه على التعاليق ديالكم بخصوص الفيديو اللي فات وثلاثه ديال الاخبار جداد اولا واحد اولا جوج، المهم اعتبروها انا بالنسبه لي هذا خبر واحد مجموع في ثلاثه الاخبار. اولا، مجلس الشيوخ الفرنسي صوت بالاغلبيه على منع اي رمز ديني بالنسبه للامهات المرافقات للخرجات المدرسيه للتلاميذ. يعني باختصار اي ترتدي الحجاب اصبحت ممنوعه في القانون الفرنسي انها تشارك في الرحلات والخرجات المدرسيه مع الطفل ديالها او مع قسم الطفل ديالها باعتبار حجابها انه رمز ديني. اذا مجلس الشيوخ قرر وصوت بالاغلبيه 177 صوت مقابل 140 صوت تقريبا مشروع قانون. اذا سوف يبدا بالتطبيق في فرنسا. ممنوع انكم تخرجوا او تشاركوا في الرحلات او في الخرجات ديال الاطفال ديالكم هنا في فرنسا الا كنتي كترتدي الحجاب. ثاني خبر، مشروع قانون كذلك يمنع القاصرين القاصرين من اي ارتداء اي رمز ديني في الاماكن العموميه. اي مينور مثلا، بما اننا حنا مسلمين كنهضروا دائما على الموضوع الحجاب، الا كانت فتاه مينور كتلبس الحجاب ممنوع تخرج به ابتداء من اليوم. في فرنسا ممنوع تخرج شي بنت قاصره اقل من 18 عام بالحجاب في فرنسا في الاماكن العموميه. هما كيقولوا لي سين ريليجيو، يقدر يكون يعني مثلا ما كيطبقش فقط على المسلمين، كيطبق على الجميع، ولكن بما اننا حنا كنهضروا على الاسلام والمسلمين انا كنهضر لكم على الحجاب. ايضا اي حاجه اي سين اي رمز كيمثل ان الدنيويه ديال المراه بمقابل الرجل، يعني هي انفيريور المراه قل من الراجل. اي حاجه من هاد الحوايج حتى هي تمنعت. وتمنعت واحد الحاجه اللي انا شخصيا تاسفت عليها بزاف. تمنع البوركيني، هذاك الكسوه اللي كيلبسوا المحجبات، المايو ديال المحجبات تمنع في لي بيسين، ممنوع. وماشي غير هكا، ممنوع حتى في لي بيسين بيبليك. يعني حنا ملي مشينا ديك المره للمخيم اللي حنا كنا فيه، كان القانون ديالو كيسمح باننا نلبسوا البوركيني، نلبسوا المايو ديال المحجبات ونعوموا به في لابيسين. دابا ممنوع في فرنسا. انا كنتصور ان هذه القضيه غادي، حنا ملي كنا في داك المخيم كانوا بزاف ديال الناس ديال بلجيكا وهولندا. الناس بلجيكا وهولندا كانوا بزاف، وكتعرفوا بان الناس بلجيكا وهولندا معروفين بالطريقه ديالهم الحجاب وكيديروا الخمار وداكشي، وكانوا بزاف النساء دايرين البوركيني وكيعوموا وكيجيو لنيس. كنا في نيس وكانوا فيها مخيمات زوينين والناس كتعجبهم ديك المنطقه ديال كوت دازور، وكانوا كيجيو لهاد السبه. هذاك المخيم من ضمن وحده اخرين كانوا حدانا، حتى هما كان مسموح فيهم اننا نعوموا بالبوركيني. يعني دابا الناس مثلا اللي كانوا كيجيو من بلجيكا وهولندا والمانيا باش يعوموا في فرنسا في هذوك المخيمات، دابا ممنوع
نعوموا بالبوركيني في لي بيسين بوبليك هنايا في فرنسا. بطبيعه الحال ما كنهضروش على البحر، البحر داير من ممنوع ودابا زاد تمنع. فوالا، ممنوع للنساء المحجبات يرافقوا اطفالهم في الخرجات المدرسيه، يرافقوا التلاميذ. ممنوع القاصرات يخرجوا بالحجاب، وممنوع تعوموا في اي بيسين بوبليك هنايا في فرنسا بالحجاب. نمشي دابا نجاوب على الاسئله ديالكم. بزاف منكم سالوني على لي كولي واش مازال كيجيو من المغرب. وي مازال كيجيو من المغرب. انا غنخلي لكم في اخر فيديو الكولي اللي جاني انا باش تاكدوا زعما الدليل. لي كولي مازال كيجيو. تقدروا تمشيو لشي اجونس ديال الكيران، ولكن الكيران ما كيجيوش لان ما كاينش المسافرين، ولكن عندهم دي ترونسبورتور كيصيفطوا مع دوك لي كاميونيت الصغار ولا لي كاميون الكبار كيصيفطوا السلعه. حنا في وجده كيجيبوا البوردو، كيجيبوا الباري، كيجيبوا الليل، كيجيو البارتو. انا يلا وصلني هذه واحد 3 ايام الكولي ديالي من المغرب. داكوغ، غير هو اقل حاجه تقدروا تصيفطوها هي 10 كيلو، سواء من هنا او من هنا. داكوغ، الوغ الا خفتو يتلف ولا شي حاجه ما تصيفطوش شي حاجه فيها القيمه. جربوا بعدا وشوفوا واش توصل ولا لا. بالنسبه ليا خلصوا 10 كيلو ديال الشباكيه، بريوات، مقروط، راكم عارفين هاد الحويجات هادو. المهم لي كولي كاينين. شوفوا في المدن ديالكم نتوما، شوفوا في لي زاجونس ديالكم نتوما واش عندكم زعما اجونس اللي كدير هاد المعاملات. سينو راهم كاينين بارتو في فرنسا. واحد الاخت كتبت لي انا كنسكن ما عقلتش اش منظن حنا غندخلوا حتى لو 10 ماي. اختي العطله اصبحت موحده في فرنسا، كلنا غادي نشدوا العطله ما بين 12 و 26 في الشهر. شنو هو؟ نعاود نشرح لكم. الاسبوع الاول مهم هذا نهار الخميس الجمعه غيقراو وليداتنا هادي، غيهضروا مع المعلمين ديالهم، غيشرح لهم شنو يديروا. السبت والحد جالسين في الدار. الاثنين لاندي دو باك سي ان جور فيريي، يعني ما عندهمش لي دوفوار. ماشي ما عندهمش لي دوفوار، ما عندهمش ا ديستانس. 3 الاربعاء والخميس اللي في الابتدائي واللي في الاعدادي واللي في الثانوي اللي في كل واحد على حسب الاورغانيزاسيون ديالهم. هادو كاملين غادي يكونوا كيقراو ا ديستانس. انا بالنسبه لداك اللي في الابتدائي المعلم ديالهم ما كيعيط فيديو ولا كاميرا ولا شي حاجه، لا كيعطيهم كلشي ديال السيمانه. دابا هذاك غادي يجي غدا نهار الجمعه غيجيب لي ديال 3 ولا 4 والخميس والجمعه. داكوغ، وصافي غيشدوا العطله. غيبقاو جالسين معنا 2 سيمانات سيصوموا في خاطرهم ديال العطله. غادي يجي 26 في الشهر. 26 اللي في لاكريش يرجع، اللي في الماتيرنيل يرجع، واللي في ليليمونتير يرجع، اللي في الابتدائي يرجع. غيبقاو معنا في الدار صحاب الكوليج والليسي، هادوك غادي يرجعوا حتى نهار 3 في الشهر، وهما غادي يشوفوا لومبلوا دي طون ديالهم الجديد كيفاش كاين. داكوغ، هذا هو اللي كاين. بالنسبه للماتيرنيل والناس لاكريش ما عندهمش لي دوفوار، ما عندهمش ا ديستانس، يعني نعتبروهم غادي يجلسوا في الدار وصافي، غادي يجلسوا مع الوالدين ديالهم في الدار وصافي. واللي يقدر يعاون وليداتو بشي حاجه بحال صحاب لا غروند سيكسيون كنصحكم باش تعاونوهم، عطوهم يكتبوا. كاينين بحال هادو مثلا في كولتورا ديال الخط تقدروا تشريوهم منهم باش يتعلموا يكتبوا. وكاين لا ديكتي وكاين لورتوغراف وكاين كلشي. انا هذا ديال لونجلي شريته لهم. هذه رقم 1. رقم 2 السبت كلشي ساد في فرنسا. دابا غادي يسدوا كاع لي ماغازان، يعني باقي لكم هذا الخميس والجمعه باش تمشيو للمحلات التجاريه اللي عزازين عليكم. والسبت غادي يسدوا حتى 2 ماي. نورمالمون قالوا غادي يفتحوا في 2 ماي. ابخي 2 ماي غادي يفتحوا ولا لا انا ماشي وزيره ولا رئيسه، ولكن قالوا غادي يسدوا من دابا من نهار السبت، يعني من 2 ماشي 2 غادي يكون لو 3 جو كخوا 3 افريل حتى 2 ماي عاد غادي يفتحوا. هذا بالنسبه للمحلات التجاريه. بالنسبه للخروج كما قلت لكم اللي فات 10 كيلومتر خصو الوثيقه، سواء في مدينته سواء في الديبارطمون ديالو سواء في لا ريجيون ديالو. المهم اللي فات 10 كيلومتر خصو وثيقه. علاش راك فايته؟ علاش راك غادي وفين راك غادي؟ عندك الدونتيست ديالك بعيد عليك 15 كيلومتر، من حقك تمشي له. بالمناسبه لي صالون دو كوافير يبقاو مفتوحين، لان لي 19 لي ديبارطمون الاخرى بقاو عندهم مفتوحين. لي زوبتيسيون غيبقاو مفتوحين، بزاف المحلات غيبقاو مفتوحين، ولكن هادوك المحلات التجاريه الكسوه وداكشي كاملين غادي يسدوا. بالنسبه للسفر خارج فرنسا، السفر داخل فرنسا ممنوع السفر خارج. بحال دابا نمشيو لباريس نمشيو لليون، نو هذاك الشيء ممنوع فقط الا كنا خدامين ولا عندنا موتيف فاميليال، شي واحد في عائلتنا مريض بزاف وخصنا نمشيو عنده. هما غيتسامحوا في هذه الفتره ديال السبت والحد والاثنين حيتاش كاين لو باك كتعرفوه باللي عيد ديني وهما عندهم مهم بحال ماشي بحال نوال ولكن عيد ديني مهم، غادي يتسامحوا شويه. ولكن ابارتيغ دو لاندي صافي. بالنسبه للناس اللي عندهم فين يسافروا راهم يقدروا يسافروا هذه المده، لان فينالمون ولادهم
غادي يكونوا يقراو ا ديستانس، يعني من كتكوني ا ديستانس سواء تكوني في دارك ولا في دار اخرى بحال. كما قلت لكم الناس اللي غيخرجوا خارج فرنسا بزاف اللي كيسولوا على اسبانيا وايطاليا. اسبانيا كتشرط البي سي ار واخا تكوني داخله في الطوموبيل، كتشرط عليك البي سي ار ديالي داكوغ. الا كان عندك رونديفو كتخرجي بالوثيقه وبالبي سي ار ديالك ويكون عندك سبب، واحد لو موتيف زائد الوثيقه ديالك انك راكي غاديه لاسبان، زائد البي سي ار. الا كنتي غاديه ليطالي دارت 5 ايام ديال الحجر الصحي. اي واحد يدخل ليطالي دارت عليه 5 ايام ديال الحجر الصحي. يعني الا مشيتو ليطالي توقعوا بانكم غادي تحبسوا واحد 5 ايام عاد تقدروا تخرجوا. كنصحكم باش تديو معكم البي سي ار واخا هما ما طالبينش البي سي ار، اون سي جامي يقدروا الا ديتو البي سي ار نيجاتيف يخليوكم تخرجوا. المهم هذه غير انا زدتها لكم من عندي. كما كتعرفوا دابا من جاو هاد الاعياد الدينيه ديال لوباك هما سدوا على راسهم، كل دوله سدت على راسها، لان هاد الاعياد هادو مرتبطين بالعطله، كلشي راه عطله، وخافوا انه تزيد ترتفع الحالات اكثر من اللي راها مرتفعه. كنتمنى باش نكون جاوبت شويه على الاسئله ديالكم اللي لقيتهم تحت في التعاليق. زائد لي اسيستونط ماتيرنيل نورمالمون غيبقاو خدامين. هو جون كاستكس بلاتي عاد غادي يدير المؤتمر الصحفي باش يشرح بالتفصيل هاد الامور. الامهات اللي ما عندهمش فين يحطوا ولادهم خلاوهم يديروا الشوماج بارسيال. الا نتيا ما عندكش فين تحطي ولادك، كنهضر علاش فوقاش تحطي ولادك هاد السيمانه، يعني الثلاث والاربع والخميس والجمعه، لان ابتداء من الاثنين غادي تكون عطله. المهم هما راهم كيتسامحوا مع الناس، يعني غادي تقدري ديري شوماج بارسيال، خصوصا الناس اللي ما كانوش ماشي هذه هي الوقيته ديال العطله ديالهم، يعني ما كانوش اورغانيزي على انهم يشدوا العطله ما بين 12 ل 26. يقدر ما يكونش عندهم ان مود دومبلوا في هذه الوقيته هذه. من حقكم المهم ديروا شوماج بارسيال وتجلسوا تحضيو وليداتكم حتى 16 عام. اي واحد عنده ولد نقل من 16 عام عنده الحق يدير شوماج بارسيال، وقالوا بلي غادي يخلصوكم 84% من الصالير ديالكم. غادي نخلي لكم الفيديو حد هنا، صافي بركه عليكم، نوريكم شنو جاني من المغرب، وبسلام عليكم حتى نتلاقى انا وياكم ان شاء الله في الفيديو القادم. السلام عليكم. فوالا اي وحده كتسولني واش لي كولي مازال كيوصلوا من المغرب. ها نتوما كتشوفوا صيفطوا لي انا الشباكيه، المهم صيفطوا لي داكشي ديال رمضان. النصيحه اللي نعطيكم ما تطلبوش بزاف د الحوايج، ولكن راه المينيموم هو 10 كيلو. المشكله انكم غتخلصوا 10 كيلو سواء صيفطوا قل واخا تصيفطوا قل غتخلصوا 10 كيلو. المهم حاولوا باش تشكلوا وتنوعوا بحال اللي درت انا، باش حتى الا تعطلت في الطريق ولا بطات ولا تلفت ولا ما يبقاش فيكم الحال. جربوا ما خسرتوا والو. حنا بالنسبه لمدينه وجده كيجي من لاجونس الكيران ما كيخرجوش، ولكن عندهم لي ترونسبورتور هما اللي كيخرجوا. حاولوا تشوفوا شي شركه ديال لاجونس ما كديرش المشاكل بزاف، ما كيشدوهاش في الديوانه بالشهر والشهرين، حيت كاين اللي كيعمر بزاف وما كيخليوهش يدوز في الديوانه. بالنسبه لي انا كنمشي لهذوك اللي في سان ميشيل، كنتعامل معاهم بصراحه لحد الان. ملي كنت في فرنسا عمر ما وقع لي شي مشكل ولا تسرقت لي شي حاجه، كنهضر على راسي، عمر ما تسرقت لي شي حاجه لحد الان.